السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ميمي شانيل. اليوم غادي نقدم لكم دي ميني بسبوسه بالكريمه ديال الباتيسيير، غادي بالنسبه بالنكهه ديال الحامض. كتجي رائعه، كتجي لذيذه وهشيشه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، وما تنسونيش بلي لايك وبارطاج اللي كيفرحوني وكيخلوني نزيد لقدام. وتتمنى لهاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. خليكم معايا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. لهاد البسبوسه جوج بيضات، ياغورت طبيعي، نص كاس زيت، نص كاس سنيده، رشيشه د الملحه. عندي هنا قشره د الحامض محكوكه، عندي جوج كيسان ديال العنبه وخميره كيميائيه. في شي بول كنديروا جوج بيضات اللي كيكونوا في حراره ديال الغرفه، كنضيف عليهم نص كاس ديال سنيده. اللي كيبغي الحلاوه ممكن يضيف كاس ديال سنيده. غادي نضيف رشيشه ديال الملحه باش كنقادو الذوق، وغادي نطرب هاد المكونات مزيان باش تيمتزجوا مع بعضياتهم. من بعد نضيف باقي المكونات. بعد غادي نضيف القشره ديال الحامض اللي كتعطيها واحد اللذه رائعه، واللي ما توفرتش ليه ممكن يضيف هذا سكر الفاني او الفاني ليكيد اللي متواجد عندكم ضيفوه. من بعد غادي نضيف نص كاس ديال الزيت، وحنايا كنطربو بشي فوه هكا يدوي، واللي عنده الطراب الكهربائي ممكن يستعملو، ما كاين حتى شي مشكل. من بعد غادي نضيف ياغورت طبيعي، دائما المكونات يكونوا في حراره ديال الغرفه. صافي، وغادي نطرب هاد المكونات مزيان. من بعد غادي نضيف جوج كيسان ديال السميده الرقيقه اللي كنديروا بها الحرشه. غادي نضيفو جوج كيسان وخنيشه ديال خميره كيميائيه، ونطرب المكونات كامل. الملاحظه قبل ما تبداو تصوبوا هاد الخليط ديال هاد البسبوسه، صوبوا المول اللي غادي تصاوبوا فيه هاد البسبوسه ديالكم، قادوه، لان السميده دغيا كتشرب. من الاحسن تكونوا مقادين ليمول باش ملي تساليو الخليط ديالكم تحطوهم نيشان في ليمول ديالهم وتدخلوهم الفران باش ما السميده ما تشربش لكم وتجيكم قاصحه. غادي ناخذ هاد المول العجيب ديال هكا صغيورين، اللي دهنتهم بشويه ديال الزبده ورشيت عليهم الدقيق. اللي ما عندوش هادو ممكن يستعمل مول كبير، مول عادي اللي كيكون كبير، مول عجيب كتكون فيه ديك الحفيره من الوسط. صافي، غادي ندير فيه هكا جوج معالق. انا استعملت هاد المعلقه ديال الايس كريم كتعطيني نفس القياس، او ممكن تستعملوا جوج معالق كبار من هاد الخليط. من بعد غادي نحاول غير نقادها، كنبقى نضرب اللاطه غير باش يتقاد ليا مزيان هاد البسبوسه، تجيني مقاده وتجي دايره مزيان على المول. من بعد ندخلها للفران اللي كيكون سخون على 180 درجه، كيطيب ويتحمر ونخرجوه. ميني بسبوسه ديالي من بعد ما خرجتها من الفران دغيا كدي موله من المول ديالها. من بعد هنايا غادي نسقيها لكم الاختيار، يا اما تسقيوها بالسيرو، او ممكن تسقيوها بعصير ديال البرتقال، او اي حاجه عندكم متوفره استعملوها. من بعد عاد غادي نبدا نعمرهم بالكريمه. انا استعملت الكريمه الجاهزه اللي كتكون جاهزه ديال منكهه بالنكهه ديال الحامض. صافي، وغادي نعمر هذوك الحفيرات تقريبا واحد المعلقه كبيره، نعمر بهم دوك الحفيرات، وغادي نزينهم بشويه ديال اللوز هكا افيلي وواحد القطعه ديال الحامض. هو الشكل النهائي ديال البسبوسه ديالنا ديال اليوم. كتجي رائعه، كتجي هشيشه ومنسمه بالنكهه ديال الحامض، كتجي غزاله غزاله في الحقيقه. جربوها وردوا عليا الخبر، وفي وصفه اخرى ان شاء الله. مع السلامه.